متابعي الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Le sujet d'aujourd'hui, c'est l'assassinat odieux, crapuleux, lâche des camionneurs marocains. Il est toujours d'actualité. المغاربة بغا يعرفوا شكون يقتلهم وعلاش قتلهم وعلاش المغاربة من دون الآخرين. كان بزاف ديال الجنسيات ولكن المغاربة اللي تقتلوا. المغاربة بغا يعرفوا شنو هو رد الفعل ديال المملكة المغربية تجاه ديال هذا الحدث الأليم ديال الشهداء، الله يرحمهم ويوسع عليهم يا رب يا كريم. بغينا نعرفوا مدى التأثير ديال هذا الاستثناء المغربي اللي حمق الجزائريين، بدا كيديروا هذا النوع ديال الحماقات. لا ليكسيبسيون ماروكان كي لي غون مالاد داتهم مرات يديروا يتصرفوا بلا هواهم وكيديروا تصرفات ديال لي بويو ديال الكريمينال ديال لي غانغستير كنبكتم العصابه. كيقولوا بان راهما ارهابيين اللي داروا. نو سون با الارهابيين، ماشي ارهابي اللي قتلوا المغاربه، نو ماشي شغلهم، ماشي الطريقه ديالهم هذيك، سا غونتخ با في لاجندا ديالهم، سي با كوم سا كيلز اجيس. كيقلبوا على رهائن باش فلوس، او يضربوا على ديزانفراستركتور كبار، او يديروا قنبله باش يقتلوا الماكسيموم البشر، او يضربوا واحد لو بي لي بوان نيفرالجيك، مثلا ان بي دو ولا بي ديال بترول ولا ديال الغاز ولا شي طريق ولا جو سي با اون تروب ميليتير ولا شي حاجه اللي سون دي زاكت لاش. ولكن توي دي بوفر دو بوفر كاميونور، تقتلهم هكذاك دو سون فخوا وتسناهم وتخبع باش تقتلهم سون زارم دو زوم ديزارمي. سي بلوس كو لاش. لأن un militaire digne de ce nom ne tire jamais sur un homme désarmé. Jamais de la vie. ما كاين حتى في غير، ما كاينش حتى في لا كونفونسيون دو جنيف. اون بو با تيري تشد القرطاس وتيري على واحد سون زارم، مع ذلك انتلاش ولا سون بوا ني لوا. هاد لا كولتور كان عند الجزائريين ديجا قتلوا دي موان سون ديفونس. 1996 ماتوا دي موان في العصابة السوداء، قتلوا 240 ألف جزائري. وذكروا هذا المذبحه ديال الاميناس، وبزاف ما تذكر في الجزائر كيقتلوا ويدخلوا للحبس ويخرجوا من الحبس غادي يقتلوا. داك السفاح نزار وداك السفاح توفيق والمجاهد لي زوتر كاع دوك لي كابورو كي سون دي كريمينال. هادشي ماشي غريب عليهم باسكو سي لوغ فاسون داجير. il faut expliquer هادشي pourquoi ils ont fait ça. mais avant خصنا نعرفوا المغرب quelle est la réaction des Marocains. Comment peut-on imaginer la réaction des Marocains? N'essayez pas d'imaginer. Déjà, les gens ont répondu la question. La réponse qu'il y en a en une seule phrase. Une seule phrase. كتشرح كلشي المغرب كيفاش شنو هو رد الفعل ديال المغرب. كيقولوا le service de renseignement marocain est l'un des plus redoutables de la planète. الجهاز الاستخباراتي والاعلاماتي المغربي من اخطر الاجهزه على الكره الارضيه. هذا يكفي. ساتيليت محمد 6A محمد 6B déjà ils sont au courant de tout. عطاو les informations nécessaires. عارفين le commanditaire, les commanditaires ديال l'acte, ils sont qui l'ont exécuté. Je suis sûr et certain ben عارفين déjà. Mais les Marocains ne vont pas se venger en tuant des chauffeurs ولا نقتلوا حتى واحد من دوك الكبرانات. Non, on tuera personne. On va pas tirer sur شي واحد اخر. Non, c'est pas comme ça. ماشي الطريقه المغرب. المغرب كيامن بلا ليغاليتي انترناسيونال. المغرب غادي يجمع له دوسي كامل، ان دوسي بيان فيسلي بيان في اللي غادي يقدموا للامم المتحده، يخدموا لا سي كور انترناسيونال دو جوستيس لا سي جي ولا اوتر، والعداله تاخذ المجرى ديالها ويبقى المغرب ايغال لوي ميم في لا دينيتي، في لو ريسبي ديال لي فالور ديالو اللي معروف بها عبر التاريخ. المغرب كيامن بلا ليغاليتي انترناسيونال. Le Maghreb ne fait que se défendre. Il n'attaque jamais, il ne fait jamais de mal. C'est ce qui fait le malheur ديال الجزائر. المغرب كيمشي دائما بالسياسه الهادئه، لا فورس ترونكيل، ماشي لا فورس سواج اللي شفناها مع الجزائر. On peut expliquer هاد l'assassinat ديال لي شوفور deux explications possibles. كاين بزاف peut-être mais je dirais هاد لي دو، وحده سامبل وحده بلو كومبليكي. لا سامبل هي المغرب اللي كنشوفوا لو نومبر دو كاميون اللي كيمشيو يديو السلعه لمالي وغير مالي، كنلقاوهم كيجيين من المغرب. لا بليبار ديال المغرب
ça veut dire quoi بان المغرب اللي en train de conquérir économiquement هذوك الدول اللي هي نورمالمون خصها تكون سو لو جوك ديال الجزائر خصها تكون هي اول مثمر في الكوتي بانكير الكوتي ديال السيرفيس الكوتي ديال الانفراستركتور ديال بزاف ديال الحوايج خصها تكون الجزائر تما بريزونت الوغ كو لا الجزائر اللي طابسونت هي الجزائر كتستورد ولا تصدر شيء سوى الدمار والخراب والقتل لي كومبلو لي كوديتا لي كونفلي ولا 50,000 عسكري كان دابا تما جابتها فرنسا غتخرج من مالي وغادي يبقى الجزائر وحدها تما فوالا سي سا لالجيري هذه هي لا بروميير اكسبليكاسيون كوميرسيال لان فشلات في القضيه ديال الكركارات هي لا بلو غروس ديفيت لا بلو غروس ديفيت دو تو لي طون ما عمر الجزائر غادي تنساها وعمر التاريخ غادي ينساها الجزائر عرفت بليزيور ديفيت مع المغرب ايكونوميكس كلشي ولكن هذه عمرها ما تنساها غلبنا في 63 كانت اون ديفيت مقاله واحد مقاله جوج ولا حتى مع بوليزارو غلبنا هذه عمرها ما ننساها لان الكركارات ولو قطزه وحده ما خرجاتش ولو قطره دم وحده ما خرجاتش وانت تحررت الكركارات ودات بوان فينال لو غيف الجيريان باش توصل ان جور للمحيط الاطلسي خسر اكثر من 500 مليار دولار خسر باش يدير دوله اللي يدوز من اجلها من خلالها يوصل للمحيط الاطلسي ما وصلش فشل والفشل ديالو كيعبر بجميع الوسائل كيدير جميع الطرق باش يضرب المغرب ولكن ما كيضر الا بنفسه وكيضرب حتى سا كريديبيتي انترناسيونال كما كتبات البي بي سي سي با لو مومون باش غادي نقولوها Les Algériens ont mal, ils ont très mal, surtout l'exception marocaine. Ça leur fait mal, très mal. Ça les rend بلا نعاس. C'est quoi l'exception marocaine? C'est quoi l'exception marocaine? شنو هي؟ D'abord, la géographie. المغرب كان في الجيوغرافي باسكو المغرب كان في منطقه جيوستراتيجيك كتحكم في لا جيوبوليتيك ديال المنطقه كلها جو بو ميم دير انترناسيونال باسكو المد ديال هذاك اي بي كان لا مونارشي ماروكان بلا ما ندخل في ديتا ديال المونارشي يقراها اللي ما كيعرفهاش يقرا شنو التاريخ ديال المونارشي اللي كانت من 7 سيال كانت لا مونارشي جا الاسلام للمغرب بيان سور وسي لوي كي في لا فورماسيون ديال لا ناسيون ماروكان ولكن ما فاش جاو لي تروب ميزيولمان للمغرب ما لقاوش غير هكا كنلقاو اون ايدونتيتي لقاو شعب عنده اون ايدونتيتي اون كولتور اون سبيسيفيسيتي عنده دي شوز تما فوالا ماشي هكذاك المغرب ايت اون اوتر شوز ماشي مملكه بحال الممالك اللي كنشوفوا اللي صنعتهم بريطانيا ولا غيرها في الشرق الاوسط المغرب ايت اون فري مونارشي باغمي لي بلو فيي مونارشي دي موند كنعرفوا كاين ديال المغرب كاين ديال السويد كاين ديال الدنمارك كاين ديال النرويج كذلك غوند بريطان بيان سور المغرب قديم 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 مملكه قديمه بلا ما نزيد نهضر في هذا الشيء زيد الى ذلك البيعه اللي عندها اون سينيفيكاسيون بريسك روحيه بين المغاربه والملك ديالهم واللي كانت ديجا من 7 سيكل وهي كاينه ما يمكنش شي واحد يحيدها هذه زيد معنى ذلك ضيف لها امارات المؤمنين اللي كتضر الجزائر ما قدروش يفهموا اماره المؤمنين المغرب راه فيه يهود فيه مسلمين فيه امازيغ فيه عرب فيه المغرب واحد وحتى جبل المايوغ دي بسيكياتري كان في الكره الارضيه يشرح لامور اللي كان اونتر ماروكان بيناتهم اونتر الماروكان اي لو روا يي بو با باسكو سا غوليف دو لا ديفينيتي يفو جامي اوبليي بان محمد سيس هو حفيد ديال النبي صلى الله عليه وسلم ça il faut pas l'oublier بين الارض ديال الاولياء وديال هذا جو دي سا بوتيت تقولوا هذا ولا هذا مي سي لا رياليتي حتى لسان جويف راه كاين في المغرب ماشي غير لسان ديال الاسلام حتى لسان جويف كاين في المغرب ارض ديال اولياء الله هي المغرب هاد اماره المؤمنين ماشي وقفات في المغرب بل مشات حتى لدخوم افريقيا سكي في مال الجيري هي 240 مليون ديال المسلمين اللي كانوا في افريقيا وكلهم تابعين الطريقه القادريه والتيجانيه وديال بوشيشيه هاد ثلاثه الزوايا وصلوا حتى تما ونفس الوقت خلقوا ثلاثه ديال الطرق تجاريه الطريق الاولى اللي كان بين الشمال والمغرب اللي كتجي من تدوز على الصويره اللي هي لو بور وتمشي للسنغال وكتفوت نهر السنغال وكتدخل في دخوم افريقيا كانت الطريق الاخرى اللي كتمشي سجل ماسا وطومبوكتو وكتدوز ايغالمون الدول ديال الساحل وكذلك من تلمسان الجنوب ديال تونس وكتدخل لافريقيا هي اماره المؤمنين اي بي قالوا المغرب منع من ليكسيبسيون ماروكان من الربيع العربي الربيع العربي نافي با ما كانش ان بوا اللي غادي تقيس المغرب ولا قيس الملكيه ولا غير الملكيه نو il n'avait pas le poids نعطيكم ان اكزامبل اون فيل ديال 200,000 habitants كان كيخرجوا
ملي كيخرجوا لو بلي غون نومبر ديال الناس ديال 20 برا كيخرجوا للشارع ما كيفوتش 240 250 150. هذا هو الحساب ديالهم. كون تي في لو بورسونتاج ديفيز ديك 150 ولا 200 كديفيزا بار 200,000 كتعطيك ابسيلون. والناس اللي كيتظاهروا ماشي سودور، ماشي مكسيان، ماشي مول الحانوت، ماشي اللي كيخدم منه اوتر شوز اللي هما كنعرفوهم حنايا، كلنا كنعرفوا اللي كانوا تما، ولكن كنحترمهم. علاش؟ جابوا الفكره ديال مكافحه الفساد اللي هو هذاك موضوع اخر، والبي جي دي وهذا والاحزاب السياسيه موضوع اخر اللي نقدروا نناقشوه. النقطه الاخرى كي في مال زالجيريان في الاكسبسيون ماروكان سي لا بريزونس ايكونوميك في المغرب. سي المغرب هو ثاني مسمير في افريقيا كلها، واول مسمير اللي كاين في افريقيا الغربيه، وهذا في تخوما l'Algérie qui est déplacé. المغرب c'est un pays d'investissement, un pays d'infrastructure, un pays de services, un pays مشى بعيد. C'est un pays émergent, c'est une puissance régionale. C'est ça l'exception marocaine. C'est ça ce qu'ils veulent pas comprendre. Ils veulent pas se rendre à l'évidence. مابغاوش يفهموا بان المغربي الانسان المغربي انا وانت والاخر اون بو با سو كونسوفوار. ما كنقدروش نفهموا راسنا او ما كنصوروش راسنا كنعيشوا في واحد المغرب اللي ما فيهش مالك. سي امبوسيبل. On ne peut se concevoir que dans le cadre de la monarchie. ولا monarchie tire toute sa religiosité وكاع الميستيسيزم ديالها il le tire من هذه النقطه هذه parce que هنا on est monarchiste et c'est comme ça et depuis la nuit de temps. سمحوا لي على الاطاله خوتي المغاربه. جي لانتونسيون دو فيغ اون اوتر فيديو اللي غنهضر فيها على استراتيجي سيكتوريال ما ديال المغرب، اللي غنهضر فيها على السيكتور، غنهضر فيها على المشاريع المهيكله اللي كنوصل المغرب بعيد. حنا كنشوف في لي زاني 2035 و 2050 واحد اللي كيشوفوا يقتلوا الشيفورات ديال الكاميونات. اون فا بارلي سا باستفاضه ونهضروا على الاحزاب السياسيه اللي كذا. بوكوا اون ا بيزوان دان غوفرنمون فور. ان غوفرنمون فور ملي كنقول ان غوفرنمون فور اللي خصو يجي من واحد لا ماجوريتي فورت او سان دو بارلمون. وملي كنقول لا ماجوريتي فورت خصها اوتوماتيكمون تكون حتى لوبوزيسيون تكون فورت كما قال مونتسكيو في لا سيباراسيون دي بوفوار. كيقول بان il faut que par la disposition des choses le pouvoir arrête le pouvoir. Qui le dirait? Même la vertu a besoin de limites. Donc quand on a une majorité اللي هي homogène متكامله وقويه وتعطينا واحد الحكومه اللي هي قويه، ماشي حكومه ديال وزير اللي سي وزار كلمه اللي ما كنحملهاش عطي وزير هذا وهذا. نو، خص واحد يكون كومبيتون اللي يكون في المستوى اللي غادي يحقق دوك المشاريع المهيكله اللي كان دار صاحب جلاله واتفقوا عليه المغاربه في الاطار ديال لو كوميتي ناسيونال ديال لونفيرونمون ديزافير اللي دارها تما. خصو كاع المشاريع كلها الوزاره يكونوا اهل لهذه المسؤوليه هذا. وهذا هو اللي غادي يكون الموضوع ان شاء الله ديال لا بروشين فيديو، وندير لا كومباريزون بينه بزاف ديال الدول العربيه. ما عندنا ني بترول ني غاز ني ريان دي تو، مي نوزافون واحد الحاجه اللي هي اساسيه. نوزافون الانسان المغربي لوم ماروكان كي كابابل يدير اي حاجه يقدرها. جو سي سكو جو دي باس بور افوار ايتي سور لو تيران. جو سي سكو جو دي. المغرب قادر يدير اي حاجه. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. واسمحوا لي على الاطاله.